محسود على ايه؟ محسود على ايه بس؟ انت محسود بالله عليك؟ يعني كل المشاكل اللي حصلت لك في حياتك بسبب ان انت محسود؟ مش بسبب ان انت تجرأت على معصية الله؟ مش بسبب ان انت بتضيع صلاة الفجر؟ مش بسبب ان انت مش لابسه حجاب شرعي؟ مش بسبب ان انت بتغتاب؟ مش بسبب ان انت بتنمي؟ مش بسبب ان انت خدت قرض ربوي؟ مش بسبب ان انت ما بتغضش بصرك؟ مش بسبب ان انت ما وافيتش بالوعد؟ مش بسبب ان انت مش امين في عملك؟ مش بسبب كل ده؟ مش بسبب ان انت هجرت القرآن؟ مش بسبب كل ده خالص؟ لا، ده بسبب ان انت محسود. يا سلام يا سلام، بص على حياتك كده، فرشها قدامك، هتلاقي 100 حاجة محتاجة تتصلح. مفيش حد معصوم، مفيش حد معصوم، كلنا عندنا أخطاء، والخطأ ده أنا لازم أحطه قدام عينيا، فلما ينزل عليا بلاء التأديب أحس